شنو سميت ابتسام تيسكت؟ شوف دابا كيبان ماشي والله ما غندوي، والله ما ندوي الدراري، راه نتوما اللي والله لا دويت. اهلا وسهلا. والله لا دويت، ما بينش وجهي. بك مرة اخرى. شكرا. ما يبانش وجهي لا والو، وتقول والله واخا طلبوني فابريكاس. لي الشرف انني نعاود نتلاقى معك. شكرا بزاف. اول سؤال. الشرف. اكيد. ايكو ديال ياسمين صبري. واخا صغيرة في العمر ولكن كبيرة في لا لا القيمة السوقية، القيمة ديال نفسي، ماشي لا فنانة ولا الكيان الشخص ديالي. ça va بعدا؟ الناس غناس شوية ça va الحمد لله. صحيحه الحمد لله. باقي هو هذاك باقي في بلاصتو. علاش زعما كتسولني؟ كيعرف شي دواس السؤال، حيت اي واحد كيتفرج فينا دابا غيسول هذا السؤال، غيقول لك شهاد الحالة درتي في راسك، شهاد الشكل هذا، زعما شهاد الشيء. ما حاله ما والو، يمكن نتوما عاد شفتوني مزيان على حقيقة. دايرة الصمته، هذاك الصوت ديال المواش تا هو راه خايب. هادشي علاش كتشوفوني انا عايش في المدينة، باش كنسمع الصوت ديال المواطنين، وديما كنبقى نحس براسي في المغرب وكنقول حتى اش كدير. هذاك الصوت ديال المواج وديال راه فيا ما نشري ferme انا ولا فيلا خاصة من البحر، ولكن انا عزيز عليا البشر باغي نسمع. دايرة الصمته، زعما ندير انا نتشد، شي نكتب هادي في تيشيرت نتشد، يقول لك زعما على البوليس، زعما بلا ما توقفوني داير الصمته، ولكن انا ماشي مشكل، حيت انا هي هادي، انا ابتسام هي هادي. زوينة زوينة فهمت. جاك هادشي غريب، مع العلم انا شحال هادي وانا الدراري ابا حسب النضاضر ولا كحلينها بالريط، حيت هادو ديال البقالي، اقسم بالله هادو ديال البقالي هما اللي ربح بهم في اولمبياد ديال باغي. ابتسام هي هكا، يمكن نتوما ما كتشوفونيش مزيان، ما كنتوش كتشوفوني. عرفتي دابا الماسونيه اقسم بالله اللي كيعاودوا ليا قبيلة ولا العصر نعست ياك وحلمت الماسونيه مرونة دابا، مالو ما لقاوش بمن غيعوضوني وبمن غيعوضوا ميسي. الماسونيه دابا شابكه، اقسم بالله العلي العظيم الماسونيه قبل حلمت بها شابكه، قال لك باش غنعوضوا الياس المالكي وباش غنعوضوا ميسي، قال لك راه غيمشيو لينا جوج دقه، راه نهاية حقبة. انا قالوا لي زيد معنا عام، قلت لهم بركة عيد، قلت لهم شبعت برودة. ميسي دواو معاه ما تلاقيناش، ميسي قال لي لا، قال لي هذا العام، قال لي ما يمكن ما نلعبش مع ميامي، خطر خطر عفريت مزيان. I think يمكن حيت دابا اللي موالف عليك ما عمره ما يكشف معايا، ما غير تجن تا هو يتوقع ولا يتقبل انه يشوفك هكا. ما نقولهاش، غنقولها. عرفتي بوست فلو ملي داز مع الجن في هاد ال interview، قول لي شحال بوست فلو، شحال عطاه الجن؟ 2000 درهم. بارك حدايا بوست فلو يقول لي هذاك الجن راه عيط ليا الاسبريس، قلت لي قلت لي مزيان الله يسخر الامور، قال لي انا صيفط لي 2000 درهم. 2000 درهم تابرك. لا انا هي عادي. شنو وقع؟ ما وقع. عرفتي الحلقة الاخرى ديال اخر interview غنديرو من الفيرما، غيكون عندي سبع وحمار وحشي وقرد وكنقر وغوريلا ويوفنتوس حمار وحشي 100%، يكون عندي جوج ديال الحمار وحشي. هذاك هو اخر interview غندير، وجاي داخل بتيسلا وعندي البير وعندي كلشي وعندي السلاح، حيت عندي عودان على حساب السلاح، غير على حساب هذاك السلاح اللي عندي بارود على حساب العودان. اخر interview والو jet ski انت الفيرما اللي غنشري غتكون حدا واد. شنو يكون واقع مثلا؟ انا beau gosse تشوف دابا الجن شنو هو interview هذا كنت خدام قبيلة، كنص في كارطون والشمس عليا وعرقان وكليت دلاع. المهم شي دارت ليا واحد الليلة مقردين في واحد السوبيره داك البريك ديالنا مع 12 كليت دلاع وعرقان منه، كنا ناكل في الدلاع وما كنقولش بحال الفيلم ديال بويكا فاش قالوا لي هكا عقوبه شاقه سير خدم الحجر، هو بدا يتريني بالحجر، حتى انا كنت تريني بالكارطون. خطير خطير خطير. وشوف. هاهي ضربت من التسعوديه كضرب وما فاطرش، واكل وجبة وحده دابا مع واحد الساندويتش ديال الكفتة بلا مطيشه كتقيني وكتبان حمراء. الصباح كنت انا كليت بالليل كنتخيل الدم، فهمتي، كنبدا نقول لي غنموت. وشو الشمس ضاربه فينا والمدير واقف وحنا خدامين وحتى العذاب. الجن داير interview، شو قشبه. حيت انت براسك قلتي نتوما ما عمركم ما كنتو كتشوفوني ولا ما عمركم ما كنتو كتشوفوني مزيان. بمعنى ابتسام شحال هادي وهي ما عرفتش شنو عنيتي بهاد من الساهيه، يمكن اللباس، le style، الطاقه، يمكن l'énergie ديالي تبدلات. هادشي اللي قصدتي كنظن ياك. كنقول انا كنت شحال هادي وانا هكا والناس شافوني كما بغاو وانا كنشوف راسي كما بغيت. ولكن ظاهريا كما قلتي الشكل اختلف، بحال خرجتي شي حوايج اللي كانوا لداخل. والله اعلم. اجي نمشيو للمعدن، ما نبقاوش في الشكل. الشكل صافي دايز، كل واحد كيدير اللي بغا، حر في راسو. متفق معاه 100%. قول لي شي حاجة على المعدن. صافي الشكل شافوني الناس، عرفوني الناس، انا كدوي فنانة وصوتها زوين وزوينه، هي حتى شكلا زوينة، فنانة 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 خطيرة خطيرة، عفريته ابتسام تيسكيت، فنانة زوينة. حمقى شوية. كل واحد فينا فيه واحد الشخصية اللي خطيرة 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 ما كتبانش، mais انا هاد الشخصية كانت باينة فيا. غير دابا اليوم هادي هي ابتسام. قبل يمكن ما كانتش ابتسام. من حقها. كنتي قبل عايشه في شي كذبه، كنتي كتكذبي على راسك. مو هاد العالم كله كذبه بالنسبة لك. علاش قلتي العالم كله كذبه؟ حيت الحقيقة غير جزئية ديما. فهمتني، فهمت الفكرة ديالي ديال 3 6 9 خطه القرن، فهمت كيف فهموا. في اي حاجة كتلقى الحقيقة غير جزئية. دابا نيكولا تسلا 3 6 9، انا كنت غنبدل 3 6 7، ما كاين لا 9، من 6 ل 7. ناقشنا شوية في الحلم، شوية قلت خليها احتراما ليه، ولكن باش طورتها. حنا ماشي بساط، حنا هنا لا، حنا لا، حنا مقودين، حنا مقودين، حنا ماشي ساهلين، ما تخلقناش مع الربعه ود القحبه، حنا ماشي ساهلين. انا خطير. اش درت؟ خليت 6، خليت 3 6 9 وأزدت لتحت، أزدت من عندي خطة القرن اللي شي حاجة اللي تسلا ما نجحش يديرها. أنا درت خطة القرن، واحد الخطة اللي غتعطي الثمار ديالها من 100 عام، واحد الخطة خطيرة خدام عليها، خدام عليها. عرفتي منين تاج؟ ديما كتكون شي حاجة مخبية. وشحال من إنسان كيبان لك لابس costume وعادي خدام، وهو عزيز عليه يمشي يلعب النساء، ليه يمشي لديزني لاند ولا donc ما جاتني حتى حاجة غريبة. صافي ندوزو لموضوع اخر. هاد المسالة اللي سميتيها انت هي كذبه، كاين اللي يقدر يسميها خصوصية. انا مثلا كنبغي نوري الناس la perfection، نوريهم انا باللي راني خدام لابس costume ما نعرف شنو، ولا راني مغنيه راني لابسه مقاد، mais هاد الحماق ديالي خصوصية، حرية شخصية. انا اللي بغيت نخلي شي حاجة خصوصية، لا بغيت ما نخليهاش خصوصية، انا حره. انت حره bien sûr، كل واحد حر في راسو، ولكن الحرية ديالك في حدود المنطق. في حدود المنطق. انا مع ابتسام. دابا انت الا خرجتي للزنقه هكا كتوقع انه عادي، من حقك، خصها تعرف فين تمشي. الا مشات لحي محمدي لا، ولكن الا مشات لمارينا سمير ولا مشات شي بلاصة عادي، خص غير بنادم يعرف فين يتموقع ويتموقع مزيان. والفرصة راه كتجي مرة في الاسبوع ويكون en forme مني تجي، راه يقدر ما يكونش en forme وتدوز من حداه ويبقى يقول لك ما جاتش. كون en forme اصاحبي، بحال دار الشيء بحالي في ال gardien، مني تجي شتا زوينة. ابتسام تيسكت. غنشري jet ski هاد العام، اقسم بالله تنشري jet ski ليموني، يا غنشريه يا غناخد كريدي من عند البنكه. دابا الدولة تعرفني، غنقول لها الناس عادي غيبقاو يشوفوا فيك عادي، حرية شخصية ديالي عادي، I don't care. كتحسي براسك فرحانة اليوم؟ واش كتحسي براسك فرحانة؟ فرحانة، مهمة. فرحاناش، فرحاناش، ما فرحان بحالي. واحسن حب هو اللي كيكون ما بين وحده ما فرحاناش وواحد ما فرحانش. تما فين كيتكاثر الحب، وتما فين كيلقى الحب الفرصة ديالو فين كيبدا. بحال دابا ابتسام تيسكت ما فرحاناش وانا ما فرحانش، هنا لا تعرفنا غنهضروا، الحب غيلقى ما يدير، غيلقى السيبه، فهمتي؟ ما فرحانين قنطانين، فهمتي؟ الحب غيلعب لعبو. ما فرح والله، ما فرحان، ما فرحان. توقعش نكون فرحانة ولا نكون حزينة، مهم. انا عندي 26 عام، هي تكون عندها شي 24 عام. ما كنتسوق لحتى حاجة، و اي حاجة كتجي ليا من العالم الخارجي ما بقاش كتاثر عليا. وهاد الفرحة اللي قلتي الدراري تعقلوا على سيميوني في ال finale ضد الريال في الشامبيونز ليغ كيفاش يهبل الدقيقة الاخرى ويلوح كره وسط ال terrain. واعر سيميوني، ما شلفني لا والو، يلاه طاحت لي في مخي. واعر يا صاحبي، عرفتي مدرب هز كره اللي حتى الحكم صفر ويجي عطاه صفر، وفي الاخر خسر سيميوني. واعر سيميوني. دابا ديال فرحانة وما مسوقاش، واش قلتيها بصح من قلبك ولا كتخبي شي حاجة؟ عرفتي شحال من story time عندي انا الدراري، ما كنبغيش نعاود story time مع الدراري، كنسى. ماشي شغل. المهم على اللي قال لك يدير stream 12 ساعة، ايه والله العظيم لما قلت لكم stream 12 ساعة انا ما stream من والو، والله العظيم غدا عيد الشغل ما كاينش خدمة، والله تا غندير لكم stream 12 ساعة. شوية بدا الدراري ديال راه ديال الفايقه، ما يلا فقت عاد ما تهمكمش، راه يلا فقت. الا ماشي شغلي ما نديروش هاد البودكاست. هو يقدر يكون ماشي شغلي، ولكن كاينين الناس متبعين. شو واحد اللقطة الدراري اللي طلعت لكم في تيك توك شحال هادي ديال كريستيانو، بغيتي واحد ال coup franc وبقى كيدير، بقى كيقول كاد نديرها، كيترجموا ليه كاد نديرها، درتها شحال من، اقسم بالله قلت هذيك ضد شباب محمديه واحد ال coup franc من ورا ال centre، بقيت كنقول كاد نديرها، البرد معايا غنضربها غدور، ولكن ما صورونا ما عرفوناش كنقولوا، ودي هنا ضعت طمرت مرة بعينك. OK ما بغيتش نجاوب، ما بغيتش نجاوبهم. ودابا في الاخر ولي تقول حتى الناس ما بغيتش نجاوبهم، انا حره نحتفظ بداكشي اللي بغيت لراسي. لا حتى فاش نبغي نبارطاجي so it's my decision، ماشي قرار ديال الناس. ولكن ملي كنختاروا نكونوا مشهورين كنكونوا عارفين بانه حياتنا ما كتبقاش ديالنا. OK، ما انا ال privacy ديالي كتبقى ديالي. قررت انني انا نبين شخصيتي ديال الحماق ولا ديال ما كنتسوق لتا واحد ولا دايرة اللي بغيت وداك الشيء نديرها، ما بغيتش من حقي انني نحافظ على داك الشيء اللي بغيت ونخرج لهم غير اعمالي. Bizarre. عرفتي دابا حيت بنادم غيكون كيتفرج غيدير نفس ال réaction ديالي انا فاش يلاه شفتك، لانه انا ما كنتش متوقع كاع غتجي عندي هكا. شينا باش نقود انا ما دزتش في هاد la chaîne، انا دزت في القناة ديال المشهد. رجعوا شوفوا، باش انا ما كنبغيش ندوي على راسي اصاحبي، ما كنبغيش ندوي على راسي. وبشحال دز؟ ب10 المليون، وديك 10 المليون قولوا لي لما عطيتها واحد الفيتناميين وواحد الهندراسيين وواحد الوحدين من الشيشان كانوا خدامين في لوطيل، قلت لي معاك، وتلقى لي المدير ديال قناة المشهد في لبنان وفي الامارات، درت معاه ال interview. علاش ما قلتش يقزبني من البداية؟ جيت دخلت بحال هكا، كميت نص باكية ديال الكارو تما ديال الامارات، شربت قرعه ديال الماء ساعة مع كنت تما في دبي. انا نقول لواحد الطاقم التقني ديالهم كيصوروا، قلت ليه شوف انت مصري، قلت ليه قول لهم راه ما كاين والو والتصوير واحد، غتشد لقطة واحدة. بقى كيتنفس مشى دا عاود دار هادي عاود جا عاود، قلت ليه لقطة واحدة، لا غلطتي عليك غنساليو حلقة هنا، ولقطه واحدة شديناها. دابا فيها بوصلوا ديك النهار واخد 2000 درهم 40000 ريال مسكين. جا قال لي اش غدير؟ كتصل تصل، اش تقول لي؟ اش تقول لي من وراها؟ الغد قول لي ما لقيتو في story مع طاليس وصافي، ولا نقول طلينا مع بوز فلوف جديده، ولا مبلوكي لي نمرتو سيمانه، تمشي طاليس ومشى بوز. هذا عاود تحيد لي block، وحتى 2000 درهم شوية بارك هنا، حتى كان يدوز في hémorragie بوز. اقسم بالله في الصيف راه حبسوه سفيان، انا راه ما كنتش نحبسو عند نولي ضاربو، فهمتي؟ طاع الجوا حبسوه سفيان، قلت له سفيان سير حبسو راه يدوز في hémorragie مع طاليس، كان يدوز مع الدوزان. راه واحد الوقت اصاحبي prime ديال بوز فلو فاش فقدها. واحد النهار انا غادي كنت كيف بحال هكا في واحد ويسطو واحد المدرسة مهجوره، حتى كيبان لي هو حيت هذيك المدرسة مهجوره. Vraiment صدمتيني، كنظن باللي الناس كاملين غيتصدموا. علاش؟ ما عرفتش، حيت كيف ما قلت لك قبيلة حنا كنشوفوك في واحد الشكل. OK معاذ، نقدروا دابا صافي الشكل، خلي اللي بغى يتصدم يتصدم دابا. ماشي غير الشكل. هضر معايا، سولني شي اسئلة اللي نقدروا نديو ونجيبو في الهضره، فهمتي؟ نعاود ليك، ما بغيتش نحس براسي في بودكاست، بغيت انا ما كرهتش نكون، فهمتي، شي قهيوه شي حاجه ونجلس à l'aise باش نعطيك داكشي اللي بغيتي. ما كتخافيش دابا هادشي اللي كديري يطيح من قيمتك قدام الجمهور؟ يطيح من قيمتي؟ ولا يضحكوا عليك؟ صفرت لشي حد يدي، درت يدي في جيب شي واحد، نصبت على شي واحد، مانيبوليت شي واحد؟ لا بالعكس، انا اللي طرا لي هادشي. نجم. شنو طرا لك؟ هادشي كامل اللي قلت لك طرا لي. ما قلتي والو، جاب لك الله قلتي راه ما قلتي. قلت لك. مالو كيدوي معاه بحال هكا؟ واش كان مزعوط فيها وقبل البودكاست قال لها راه كنبغيك وقالت لي لا وبداو البودكاست؟ مالو حاقد؟ مالو كيدوي معاه بحال هكا؟ ما شفرت حد، ما نصبت على حد، ما ضحكت على حد، ما وهمت حد. ابتسام ابتسام كيت زوينة والله. ما عمري ما اديت شي واحد. Donc بالنسبة ليا ما درتش، بالعكس انا حره في راسي ندير اللي بغيت، نحماق، نمشي ديزني لاند نلعب، نرجع في عمري. تاغازوت راه غنمشي تزيد كبر 14 مليون وغندي تاغازوت، غندي في طوبيس في كار غيمشي مالو راه صغير. سنين حتى واحد ما شغلو فيا. واحد ما شغلو نشري jet ski. Mais اعمالي يكونوا في مستوى ديال الجمهوري اكيد، mais انا شخصيتي شنو ما بغيت نلبس ندير اللي بغيت. شو دوك المضادة اللي درت قبيلة الدراري، حماق حماق عليكم باقي ديروا لا دوك الكبار. واش درت واحد النظاظر كبار قبيلة ولا ما درتهمش؟ واحد النظاظر بغي نوريهم لكم مزنزنين ناس. اولا ما عرفتش واش درت ثلاثة النظاظر. اللي كيكون كيضحك بزاف كيزيد فيه في الضحك تيكون مخبي شي حاجة. حتى يخبي النفط، يخبي الغاز، يخبي الكآبة، ويخبي القنطة، ويخبي الهم والمشاكل، يخبي النفط فنزويلا هو مادورو. شي يخبي. السؤال الجوهري هو خصني ندخل سوق كري اخويا ونسمع ونسكت شوية. بحال هارلي كوين. هارلي كوين هارلي كوين هارلي كوين هاري بوتر. هادي تكون هارلي كوين، تكون كاينه في هارلي بوتر. هي الشخصية اللي لابسه انت. ياك هاري كوين تكون هاري بيكوين. بلا باغي تقولها لي وكنت هاري بوتر. ياك كانت شي شخصية في هاري بوتر. ما نقولهاش نقولها. هاري بوتر كان واعر صح، اقسم بالله عييت اصاحبي في مولين الدار في prime ديال هاري بوتر فاش كنت كتفرج فيه، كنت كنقرا في التياتر مضوبل oui وانا نتبلى بهاري بوتر وانا نقول لهم والو غديروا لي مضادر عين الكاس. قالوا لي ودي راك كتشوف اصاحبي الا شد، وقلت لهم هاري بوتر. حتى شو هذوك الافلام اصاحبي داكشي اللي كيخرجوا علينا شو كنسحب انا من مضادر عين الكاس، فهمتي؟ هاري بوتر واعر جو تزلق فوق، فهمتي؟ ترى كاينوا اصاحبي شي هادو واعرين، يولاندا القوية راه عفاريت داجو شي رسوم محركة. انا خلعتيني نكذب عليك، انا في السجن كنت كنضحكهم، دابا كتوصل 6 العشية كنهز ال télécommande كيقولوا لي دير دوزيام شوية، كندير لهم دوزيام شوية، كنمشي لهم واحد القناة كدير الرسوم، كنقول لهم خليو تشارجوا شوية الرسوم متحرك، كيبداو يضحكوا هكا نضحكوش، ومن بعد كندير المسلسل ديال سامحيني. انا دابا وديك سامحيني دوزت المونتي في الاول، مشيت 8 شهور رجعت دوزت المونتي في الثاني، مشيت شهرين ورجعت دوزت المونتي في الثالث، وديك سامحيني ما بغات تسمح لي بهاد القحبه، وديك سامحيني بهاد القحبه داك المسلسل وثلاثة المناتيف ثلاثة المشاكل، وداك المسلسل مسلسل. وما بغاش تسمح ليه. فيما كندخل كنقول ليه سمحت ليه، سمحت ليه. علاش؟ انا بغيت تسمح لي باش يسالي ليه. كذا كانوا كيصدعوني. كنشوف بنادم عنده 12 عام، 5 سنين، وكيتفرجوا ملايين وداكشي. جالس نهضر معاك، عندي واحد شوية د الخوف. هارلي كوين. هاري بوتر، هارلي كوين. الدراري، فين كانت الدراري؟ اللي ما هاري كوين معاك، هاري بو مع السمعة. كاردي بي، ياك؟ okay، زعما bad girl وداكشي، وهاد ال bad girl هادي اللي كيقولوا ما مزياناش وداكشي، فاش جيت نشوف القصة ديالها لقيتها وفيه بزاف الجوكر. ايه، مرت جوكر، قلت قبل منا. حات بزاف، donc ما كنشوفش راسي حتى هاد الشخصية اللي لبست اليوم مثلا ولا تانسبيريت منها، حتى هي ما ضرات حد. ولكن 100% كتخيلني انا هو الجوكر، 100%، 100%. اقسم بالله تلعبت ليه في مخها. كاين شي واحد بحالي في المغرب؟ شي واخا تشوفوا اللعابه كاس عالم، اناحي، بونو، لكن انا واعر. اش دايما انا اللي كاين، والله انا اللي كاين. راه تنموت بحال مارادونا دابا، ما جا ما يسكتني. بحال مارادونا دابا، هو جاب مونديال في 86 ولعب في نابولي وسالا كره ولا مدرب شوية ولا محلل. انا وليت streamer، ما جا ما يسكتني، تنموت. اول افريقي واسيوي ومغربي وعربي ماركا بيلانتي في كينغز ليغ. كانت انسانه، زعما انسانه زوينة هي، شقيه كما كيقولوا، كتوزي، ولكن كنظن انا عندي كاريزما الدراري، ماشي كنظن، 100%. ديك النهار تلاقيت مع سعد مجرد في مازاغون، السلام، احترام، بروتوكول، 2 دقائق، شربت كاس الماء، كي داير سعد؟ بخير. مولين تاع العائله؟ قال لي حتى الوالدين. قلت لي انت بخير، هانيه، الله يوفقك في اعمالك القادمة وراك فنان عظيم، احتراماتي. قلت لي راه عندي واحد الحصة دابا في la salle تحت في مازاغون. بروتوكول خطير، بروتوكول خطير، انا خطير خطير خطير. ودابا سعد مجرد راه واعر، راه هو فنان، راه واعر. زوينه. وانا واعر اكثر من، علاش؟ حيت بروتوكول. ترى انا زيدان بركت معاه ساعة ونص. زيدان ديك النهار مشى للجزائر، قالوا لي الرئيس طبون بغي يشوفك، قال لي انت سير والله يلعن طبونكم، فرونسي حاشاكم، وما شافوش، مشى تفرج ورجع. وانا برك معايا زيدان ساعة ونص، وراها نوريكم message دابا، اقسم بالله تكتبت ليه bonne chance، زعما الله يوفقك مع المنتخب الفرنسي، وكتب لي thank you الياس. يلا تخيل، يلا ماشي thank you، شي thank you، نقول له كتب كل شيء و thank you الياس. سماك وسماني، قال لي thank you الياس، اليا، كتب لي اليا، خطير. ظريفه، هي حلوه. راه كانت مجرمه. شي كاع اللي كيحك هنا. قريت بزاف الكتب ووفقني الله، الحمد لله. عرفوا مرتبك. لا، ما كانتش مجرمه. فين كانت مجرمه؟ راه الاخر اللي ردا مجرمه ودار، هي كانت طبيبه، هي شبينه. فين ديال الجوكر؟ انا ما نفرجش فيه، في اخباركم هذاك Prison Break كذا، نفرج فيلم واحد، احسن فيلم في حياتي، ثلاثه ثلاثه. عندك تيتانيك، prime ديال تيتانيك، عندك prime ديال Un dans le monde، ديال الوحيد في العالم اللي طيح به الطيارة وغيبقى في جزيره، وعندك الفيلم اليوناني ديال بالوما، فاش غيبقاو داخلين الحبس وغيدقوا على بعضياتهم في الحيط، وشوية غيجي راس العام وغيبداو يديروا باق باق وهما ناعسين بحال هكا في العزلة وكيشوفوا ويلوحوا لهم اللحام. هذاك الفيلم راه يوناني، احسن ثلاثه. الا بغيت نزيدكم فيلم رابع، غنزيدكم ديال احمد زكي ديال الهروب. فيلم خامس ديال واحد الفيلم ما عنديش سميتو، ولكن 100% سميتو كوكا كولا. دابا واحد الانسان، هذا فيلم خطير، هذا فيلم لا تبعتيه هذا خصك تفهمو. دابا هو طلع بطائره، طائره ديال واحد، ديال جوج، هو طلع على راسو، طلع اش دي معاه كوكا. هو حل الكوكا، جا العطش، بدا كيشرب في كوكا، قادها ويلوحها. مني ديك كوكا لاحها، طاحت. فين طاحت؟ طاحت في واحد الجزيرة في كوت ديفوار. دوك الجزيرة مساكن ما كيعرفوش هذاك الشيء. ملي طاحت هذيك كيشوفوا ديال الدجاج، بقاو كيضربوا فيها شويه، واحد هز واحد هزها ويضرب بها ويخرج الدم، وهما بداو يقدسوها، والفيلم بقى ضايع على كوكا كولا. نعس ما كملتوش، ولكن مقود كيفاش الفيلم بدا وسالا. واش pub لهاد الفيلم؟ والله ما pub، اقسم بالله ما pub. هادو خمسة الافلام اللي تفرجت فيهم في حياتي واعرين. والفرس السوداء حنتمثلوا في جديد. وبالاجراء. هاتي prime ديال الفراشة السوداء الجديدة كامله، كتسمع. راه كيمثلوا فيلم في الملاح، راه كيمثلوا فيلم في الملاح. انا باقي صغير، مشيت هو يبان لي واحد الممثل ديال الشعير ديال اماوري، وكنت شوية مع مشيت ويدي بشاح. والصراحة راه الافلام ماشي بصح، راه ما ضربوش، هذه راه هذيك داروها تما، انا شاهد بعيني وفي المحكمة نحضر نشهد. داروا غير فردي ديال البلاستيك والاخر ويدي بشاح. شفت ديك اللقطة وانا نقول حينا في صغري، عندي شي 5 سنين، قلت حيد عليا تيكذوب من صغرنا نبداو نشوف، كنت عارف وقيت تيجي، قلت حيد مشيت دزت. بيب الفراشة السوداء. ندير لكم ديك الفراشة السوداء اليوم، راه ندير 12 ساعه، اقسم بالله تندير لكم الفراشة السوداء اليوم. ندير شحال في الساعه؟ تفو، ما جيتش بكري، 3 الصباح، حق غدا ما كاينش خدمه، عيد العرش. خلعتني يا صاحبي، كنزت عيناه، خلعتني. معاد بنادم اللي سطاع. سمعتو سميتو معاد. OK، كاين اللي كيتسطى، كيسيق، كيمشي معاهم وكيوصلوا لداكشي اللي بغاو. كاين اللي كيفهم. كاين اللي ما كيعرفش، ما كيتسطاش. انت تانسبيريتي منها. شفتيني تسطيت، نقدر نكون تسطيت ونقدر نكون لا. اكثر هو هذاك المعنى ديال، حيت بصح معاد انا حياتي عشت، بلا ما نقول لك زعما التفاصيل، mais عشت بزاف كنشوف الكارما كتحقق حيت ما كناديش. من صالحك انت ولا الناس؟ bien sûr لصالحي انا. انا نكون فرحانة وهي ماشي لصالحي. انا والكارما، انا والناس مش فارغه. ما يمكنش وانا ما درت. كتسحب الكارما، كتسحبها كارما، ما فاهماش القانون. شي اللي ما فهمش الكود ديال 369 ديال تسلا واللي طورته انا وجيت لتحت وقلت لكم 369، ولكن حتى انا طورته ودرت، نسيت خطة القرن 5-5، صافي تماركا لي ماركي 5-5، خطة القرن تسنى. باش ترجع ليا الكارما. كارما كاع عاودتها، شنو الكارما؟ كون كان يعني درت، كون كان انا حسيت براسي، لا، كون كان حسيت براسي درت شي حاجة علاش تجي ليا الكارما، مرحبا بها. لا. لعبت ليها في مخها بزاف هاد الكارما هادي، تكون شي تمشي ليه فكري ولا شي لعيبة كيفاش كارما، الصراحة هي كتقول كارما الكارما. حيت راه كارما كتجي. قالتها 4 المرات، اذا يلا جديده، يلا عرفت الكارما شنو هي، شي اللي كيبقى ياكد يلا عرف الحاجة. اللي دار علاش كتجي؟ يعني هذاك اللي هو ما فهمش الكارما، يكون سامع المورفين شي نهار قالها في شي track، ولكن راه ما فهمهاش. كيسحر لك واحد، كينوض كيمشي كيسحر لك، كيدمر لك حياتك، شنو كتوقع؟ ان ربي غينجيه؟ غترجع له نفس داكشي اللي دار، نفس الدمار اللي دمرك في حياتك غيرجع له. وانا الحمد لله تحققات الكارما، برداتني. وما كتشوفيش هاد الاضطرابات وهاد كثرة الشخصيات والاصوات وهاد السحور؟ هضرتي عليهم براسك، قلتي نقدر نكون. قلت عندي اصوات ماشي اضطرابات. لا، ماشي اضطراب، no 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 no. تسطيت ابتسام. الى الناس فهموها تسطيت، mais انا بالنسبة للاقتناع الشخصي ديالي، انا كيفاش كنشوف راسي، non، انا عندي الاصوات منين كيهضروا معايا في عقلي. زوين زوين. كيقولوا لي الراب راه كيخرج عند الدريات، هذيك الرابور اختك راه كانت كتشبه ابتسام تيسكت، بقات مقابله دوليبران، مقابله فلوري، مقابله شكيرا، مقابله رايد، مقابله والله يا خويا فاش جات من تونس كانت بحال ابتسام تيسكت. شو دابا مسكينه ولات بحال دوليبران. لا، ولا حنا من ناحية الوزن راه باقا ضعاف. ما مقتنعينش بشي حاجة كيقدروا يهضروا كاملين وكيجلسوا في الطبلة وانا هي الرئيسة ديالهم اللي كنجي نعطيهم قرار نهائي، فهمت؟ donc من غير شحال هادي نقدر نكون تقولت شوية ونقدر نكون بطريقة او باخرى كليت العصا من هذه الناحيه. داكشي علاش تعلمت فتألمت، فشنو هي ديك؟ فتصدرت، خليوه فتصدرت. تألمت وتعلمت. واحد النهار في 2009 غادي انا واحد الدريه مراكشيه في جديدة في البحر، انا ماشي بالك في الدرب، وهي صونات ليا، انا خديت النمرة من البحر وكاع لحت لها النمره، كان باقي المخ شوية كنت حافظها. قالت لي انا بحال اللي عيطت لي ناكل قتلاس، صافي يلاه هبطت انا وياها بحال هكا البحر، وهي عندها واحد. المؤخره، نقوا عليها شي دراري وما شي 12. دابا انا سكت، في عوض حتى هي تسكت وتزيد، قالت لي شنو نقول عليه؟ قلت لها كتسحب لي اندرتيكر ولا ما حتى انا دابا مع ديك اللعيبه، دابا صحابو بغات قحابي حاشم. قلت لي خويا، قلت لي احترم راسك شويه. قال لي سير تحوى، عرفتو قبيح. قلت لي واخويا عاود احترم راسك شويه. شوية ويقرر حدايا، صافي صافي تجي الاسعاف. جات الاسعاف. والله جات لي، ما عقلتش صافي، اللي عقلت عليه جات الاسعاف. جات لقيت راسي ناعس، قلت القعدة ديالك مع ولاد الدرب. وعرفتي ال prime ديال كوبا امريكا 2015 فاش كان برافو كيغاردي الشيلي وليون ميسي، فاش دات الشيلي فيدال ارتور اليكسيس فارغاس، هذيك ال prime عيطت لي نغيب بات القحبه، انتوما شي 12 اخويا شدوني واكلين الكرموس ولاد القحبه. المهم جات الاسعاف، انا كيفاش غيبت كيفاش طحت فين ضربت ما عقلتش، هي هربت بات القحبه. جات الاسعاف صافي، جات الاسعاف شدوا لي طاكسي لاحوني للدرب. ولا الدرب قالوا لي سكران المالك، تقول لي بلي تقتلك، قلت لهم صافي سكران، قلت لهم نمشي للدار، انا راه واكل قتل.